مرحبا استاذ اشرف المرسلين. نعم، الجزائر رسميا في كاس العالم. البارح صح تعادلنا 1-1، كانت مقابله شيقه. ماليين كانوا مقاتلين ونحن كنا مقاتلين. للاسف رياض محرز خرج في الشوط الثاني، تمنيناها ان يكمل 90 دقيقة. مشاكرة يرد وصوفيا عام اللي فات، البارح صوفيا وش قالت في الملعب بعد خروجها من السجن؟ قالت بأن الجزائر رسميا في كأس العالم. نتمنى من المنتخب الجزائري أن يتأهل، صح هو تأهل كأس العالم، قصدي للنتائج جميلة. نعم أقولها، الجزائر في كأس العالم ونتائجها جميلة، وبربي إن شاء الله كأس العالم في أيدينا. نهضروا ثلاث نقاط. البارح صوفيا وش قالت؟ اللي يحب يسمع صوفيا يروح اليوتيوب ولا التيك توك، هام منزلينها. قالت الجزائر رسميا في كاس العالم. هذه مش هضرتي، هضرة صوفيا التي أكدت وقالت راني هدرت مع قسامة واعترف بالرشوة، والرشوة أنه رشاه إيتو صماد وأنه مخطئ في بلد اسمه الجزائر، يعني تقريبا 45 مليون وكل أبكاهم هذا قسامة. وش راح نقول لكم، يمهل ولا يهمل. المنتخب الجزائري رسميا في كأس العالم، صدقوا أو لا تصدقوا، الجزائر في كأس العالم رسميا، الجزائر في كأس العالم. سلام.